إذا لسه ما جربتوا سلطة الباستا لازم تجربوها، خصوصا مع ال pesto sauce، بتشهي. أول شي رح نحضر الصوص. زبادي، وعندي لبنة تعطي حموضة طيبة، خاصة إذا نحن عاملينها بالبيت شي بشهي. وراح ضيف ال pesto sauce كمان اللي نحن محضرينها بالبيت. وعصير الليمون ال fresh. شوي من الشبت، ملح، فلفل، ونذوق الصوص ونعدل الطعم. يا سلام على الريحة، بتشهي. خلينا نتذوق الصوص قبل ما نكفي السلطة. رائع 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 جدا، لازم تجربوها هاي الصوص وهاي السلطة. يلا نكفيها مع بعض. عندي الباستا مسلوقة جاهزة وباردة لازم تكون. رح ضيف ال corn وشرحات الزيتون، بتحبوا تضيفوا cherry tomato براحتكم، والصوص الرائع. وخلطة بسيطة للمكونات بتصير سلطتنا جاهزة. بس شوفوا لي هالألوان الحلوة والريحة، لازم تجربوها مشان تشموا هاي الريحة الطيبة وتتذوقوا هاي السلطة الخطيرة. ورشي من الشبت على الوجه، وملقعة من ال pesto sauce على الوجه، رح تعطيها حلاوة أكثر. وتفضلوا صحتين وعافية على هالمنظر اللي بشهي. سلطة من الآخر.